ألا أيها الشانئون اخسوا وموتوا بغيظكم واكلحوا، بل إنه صمصام يكوي بصارم البيان سرسام من يسخر بالإسلام والقرآن ونبي الإسلام عليه الصلاة والسلام. من كل علج هابط ساقط وضيع رقيع خب لئيم منحوس منخوس منكوس معكوس موكوس مطموس دنس خبيث أشمط متفيهق نجس، فلو صفع النعال بوجهه صاح النعال بأي وجه أضرب، ومن المخازي أكله والمشرب خسئت فمه ليهنئك خراج بغير جيم، فما يشفي الزلال غليل هيم، وجوهكم نعل له في التيربي وقاية من شوكة وعقرب، فهو كالشمس علوا وسناء كلما حاول وغد قذفها قذفته بلظاها الشهب، فليمت بالغيظ كل الأدعياء ما عسى يفعل إخوان الشقاء. ما هم والله إلا ككلب امرأة عربية فقيرة زعموا أنه جاع ليلة فنبح فأخرجته فنظر إلى القمر فظنه رغيفا، فما زال ينبحه ليله كله فقال الناس كلب ينبح قمرا، وما ضر المنير نباح كلب ولو كل الكلاب ينابحونا. أي ساقط الغيرة والحمية من لم تكن أخلاقه زكية، هل أنت إلا ضفدع مترنم مموه ممخرق تنق كرافع طرفه نحو السماء قبلا قصد البساط فعادت تفلو فيه، أرغم الله أنفك وقمقم عصبك واستأصل شأفتك وأسكت نأمتك وأسخن عينك وأباد خضراءك، بإنا كفيناك وما أرسلناك ورفعنا لك ذكرك، وإن شانئك فالعمى لعينك تريد تطفئ أنوارنا، وذلك ما لست بالنائل، من ذا يصد الصبح عن أن يشرقا، من ذا يصد المسك عن أن يعبقا، ومن يحجب النور لما بدا. أيها الأحمق الرقيع ومن أكلك الرجيع أتهزأ بالشفيع يا وضيع، أما تعلم يا فار بأن الله يختار ويعطي من يشاء الملك عزيزا يركب الفلك وللمستهزئ الهلك، نبي الخير والطهر سيبقى في فسيح الكون أكبر من جهالتكم نعم أكبر، سيبقى مثل تلك الشمس هادينا وحادينا، فدع عنك جهالات تفاهات حماقات تروم الشمس والنجمة، إذا ما الشمس ساطعة ولامعة وأنكر ضوءها الأعمى سيبقى نورها الأسمى، وتبقى كوكبا يسري نسيما طيب العطر ربيعا باسم الثغر، أرددها وفي حلقي لذيذ الشهد والسكر، سيبقى في فسيح الكون ذكرا في الورى أعطر، وتبقى أحقرا أصغر يا حاقدا من فجرة ومن لئام نكرة مكذبة مزورة وحمر مستنفرة، أتاكم الطل وبعد الوابل، ما علتي وأنا جلد النابل، لا أبرحا أرميكم باليابس في هامكم ضرب غلام عابس، أضرب من على الأباطل استمر بدرة منسوبة إلى عمر، ذق مسها من صارم الخصم الألد، ومن طوى في جعبتي من ذا أشد.